مساء الخير مشاهدينا، مساء الخير، مرحبا بكم في العدد الاول من ما بيناتنا live. مرحبا مرحبا. توفيق. ايا تيتو، شرفنا. كاين بزاف ناس ما على بالهمش باللي قادر ما كانش مجرد ممثل ولا دور رئيسي في العمل وفقط. Imaginez درك يقولوا على قتل رضا. كان نحينا سهيل وحطينا مخرج اخر جزائري، شوف لي العمل كان حيكون بنفس النجاح. لا non، impossible. ونشوف كبش يذبحوا فيه. احنا ذبحنا خروف، ان شاء الله هو ما يذبحش المشاهدين برك. هل هناك جزء ثاني من ولاد الحلال ولا ما كانش؟ شوف بين وبين. اه لا. اه non. ما نكملش. ديروا لنا المشاكل انا والله هذه ما بيناتنا، والله العظيم على جال هذه ما نوليش نجي. خير عبد القادر خساني. اللي نلقى اختينا، اللي نلقى اختي، اللي نلقاها، اللي نلقاها. حاب نسمع من الداحات. جاوب ولا شرب. على بركة الله. اي من الاخر. صاحتكم. اعطيني، شوف شوف، اعطيها. عباك عندك jus، عباك براس الصماء ونلقى سؤال تعجيزي براس الصماء ولا تشرب خلاص. يا الزينة ديرينا دايما، دايما غمسة البلاد يا الزينة والفن والراب.